Salut à tout le monde, j'espère que vous allez bien. جيتكم بهذا الفيديو اللي راه موجه خصيصا للناس المتزوجين ولا الناس اللي راهم حابين يتزوجوا. سي سيجي تري امبورطون اللي راح نتناول فيه ما هي موانع الحمل، ما هو العمل تاعها، وما هي افضل وسيله لذلك من ناحيه الطب الى غير ذلك، في فيديو وفي شرح مبسط جدا. ما تنساوش ديروا ابوني باه يوصلكم جديد في لاشين يوتيوب. الهدف كما نعرفوا كامل بلي الهدف من استعمال موانع الحمل عند المتزوجين هو عدم الرغبه في الانجاب، يعني تطفي نورمال. ميم الدين تاعنا ما منهاش على هذا الشيء، يعني حاجه حلال، حاجه عاديه جدا. لكن اثنين سيغ 3 ولا ان سيغ 3 ما من بين لي غروسس تاعنا يجو مالغري نديرو موانع الحمل. لازم تعرفوا باللي دي فوا تجيك اون فام ولا تقول لك ندير لابيليل وراني راني جو طومبي انسانت. هذا الفشل تاع موانع الحمل ناجم عن ماذا؟ ناجم عن الاستعمال الغير الصحيح والعشوائي. نعطيكم اكزومبل نسيان باغ اكزومبل. على حسب الاحصائيات قالوا باللي اون فام سيغ 5 تنسى حبه لابيليل، وهذا النسيان قادر يؤدي الى حدوث الحمل، يعني حاجه عاديه جدا. متى نقول على أن هذه الوسيلة، هذه وسيلة الحمل لمنع الحمل جيدة من ناحية طبية؟ كيفاش نقولوا بلي هذه الوسيلة باغ اكزومبل تاع لابيليل اسكو مليحة ولا ماشي مليحة من ناحية الطب؟ عندنا 3 كريتير. لازم تكون فعالة بنسبة 98%، يعني كي ناكلو باغ اكزومبل حبة لابيليل لازم 98% ما ديرناش غروسس. الشيء الثاني هو لا تؤثر بالسلب على جسم المرأة، يعني ما ديرناش دي زيفي سكوندير ولا ديرنا صوالح ماشي ملاح، ولا لازم ما ديرناش هادو الصوالح. والحاجه الثالثه لازم لا ريفرسيبيليتي، يعني كي نحبسوا لا كونتراسيبسيون راح لا فام طيح اونسانت. عرفوا كامل باللي سيتو بيان سور متزوجين انه يوجد احتماليه حدوث الحمل، اي يوجد خطر نسبي بنسبه 2%. لازم تعرفوها. لا كونتراسيبسيون راح تخلينا ان ريسك المقدر ب 2%. فمختلف وسائل الحمل نذكر منها 4 باسكو يوجد بزاف سيرتو لا بيلول ديجا فيها بزاف ايتو. حنا نذكر لكم انا 4 لي بلي دوموندي ايتو. الاولى اللي مستعمله بزاف في الجزائر عندنا اللي هي لا بيلول، تشكل خطر تاع الحمل بنسبه 5%. كاين منع الحمل عن طريق ديسبوزيتيف انترا ايتورين اللي هو الخطر الحمل يعني منعدم تماما 1%. ثالثة نقولوا وسائل موضعية لي بريزرفاتيف اوم فام، خطر موجود بنسبة 8%. والرابعة وسائل طبيعية كمثلا حساب فترة التي تكون فيها الزوجة خارج فترة الإباضة، وهي الوسيلة الأكثر خطرا والتي لا ينصح التي ينصح بتفاديها ولا ينصح باستعمالها. الوسيلة الرابعة هي الدونجي بزاف. تتكم ان اكزامبل هو لابيلي باسكو حاجه فريكونت بزاف عندنا في الجيري. نقولكم كيفاش تخدم. اول شيء ديره هو تعمل على تثبيت الاباضه، يعني ما كانش اباضه من المبيض، ما كانش اباضه عن طريق واش عن طريق لي زورمون، باسكو لابيلول فيها الاستروجين اي بروجستاتيف، فيها دو زورمون وكاين اللي فيها هرمون واحد، هي اللي يتناولوها بزاف فيها دو زورمون. صح. ثانيا تجعل بطانة الرحم ضيقة غير قابلة للحمل. لوندومتر تاع ليوتيروس تاعنا تخليه غير قابل للحمل. ثالثا تعمل على تغيير الافرازات المهبلية وجعلها سميكة لا تسمح بتحرك النطاف. لي سيكريسيون فاجينال تاع لا فولوفيلاسيون او بيك دو 3 جور دو 13 جور دو سيكل تخليهم جايين سوليد، ما يسمحوش بتحرك النطاف. عندها لابيلول عندها ثلاث ادوار، ويوجد اعراض من اجلها يمنع منعا باتا استعمال هذا النوع من الموانع، ونذكر منها مرض السكري. امبوسيبل تمد لابيلول لوحده عندها ديابيت. 2 عدم التوازن في دهون الجسم، يكون عندها الكوليسترول طالع بزاف ما تعطيهاش لابيلول. امراض انسداد الاوعيه، سرطان الصدر الى غير ذلك. لذلك الحذر ثم الحذر ثم الحذر. الحذر يجب استشارة الطبيب عند استعمال لابيلول.
ديروا في بالكم كامل باللي باه من الناحيه الطبيه، باه مراه دير تبدا تشرب لابيلول، لازم دير كونسلطاسيون عند طبيبه امراض النساء والتوليد. دير كونسلطاسيون باش تسقسيها اسكو مريضه ماشي مريضه، اسكو عندها الشحم في الدم ما عندها شيتو. لازم دير كونسلطاسيون افون دو بروندر لابيلول. ويوجد عدة أعراض جانبية اللي ياكلوا لابيلول. جينيرالمون تصيب عندهم ارتفاع طفيف في ضغط الدم، تصيب دي فوا يسمنوا، يقول لك راني نسمن بزاف. دي فوا يقول لك ارتفاع طفيف في سكر الدم، دي فوا تجيها لي فيرتيج. خاطرو كيفاش عندها دي سين سيرتو السمنه. جينيرالمون بزاف يقول لك رانا نسمنوا رانا ثاني في حاله النسيان اقل من 12 ساعه. اقل من 12 ساعه تاكلها الوقت اللي تفكرته فيها. كيما تفوت 12 ساعه تاكلها في الوقت اللي تفكرته فيها. كي تفوت 12 ساعه باغ اكزومبل قل من 24 ساعه تاكل دوما، تاكل دوز حبات. لابيلول مامو يدوها 21 جور وتحبسها 7 جور من ديبي دو سيكل. 21 جور وتحبسها لو 7 جور تاع لا فان دو سيكل. سي بون. لكن لابيلول هذه معلومه زياده، باسكو قلت لكم يستخدموا بزاف لابيلول او اللي فيها استروجين و بروجستيرون. استروجين بروجستيرون. دونك لكن لا فام باغ اكزومبل عندها الديابيت، عندها هذوك الصوالح، عندها هذوك الصوالح هذوك تيمر سرطان الصدر وكاع، تستخدم لابيلول اباز لي بروجستاتيف بروجستيرون. سي بون. اللي عندها لو ميم ايفي سوف ما تحبش لوفيلاسيون. دونك لابيلول اللي فيها الاستروجين والبروجستيرون تكون بلو افيكاس على لابيلول اباز دو لا بروجستيرون، باسكو قالك ما تانيبيش لوفيلاسيون، يعني تخلي البويضات تخرج نورمال من البيض. كاين ثاني لا بلان بروجستاتيف سوكيتاني au niveau de la face interne du bras avec garantie de 3 ans avec un faible risque. هذا ثاني حاجه مليحه بزاف، ديك الشريحه اللي يديروها في البرا ثاني تخدم لي زورمون بروجستاتيف، حاجه مليحه. عندها فابل ريسك تو، عندها دو غارونتي دو 3 ans. انا personnellement tant que je suis un médecin, je vois que le dispositif intra-utérien c'est le meilleur, c'est le moyen du choix, c'est le meilleur moyen pour moi. هو جبت لكم الفوتو تاعه، ما عنده اوكان ايفي. ما كانش ريسك تاع افواغ ان غروساس هكا ولا. انا بور موا سي لا ميور موين. بون ديف بالكم بلي اون اوروب راهم محبسين لابيلول، راهم يخدموا بريسك توت لي فام اوروبيان يخدموا بالديسبوزيتيف انترا ايتيرين. في الجزائر سي لو دوزيام شوا، مي ا مون افي هو لا بروميير شوا et le moyen le plus efficace. كيش نخدموا هذا الديسبوزيتيف انترا ايتورين au moment du cycle parce que le col soit ouvert. لازم لا فام تكون في السيكل تاعها le premier jour ولا le deuxième jour ولا essentiel في السيكل بين بلاصو هذا الديسبوزيتيف تاعنا، باسكو لو كول باسكو العنق الرحم يكون محلول. سيرتو ماذا بينا قلت لكم لو بروميي جور. جيسبر هذا الفيديو يكون utile. Merci à vous.